وأما باكستان العزيزة وهذا الأمر الثاني فإنها دولة إسلامية نعتز بها، نعلم أنها في مقدمة الدول الإسلامية منعة وقوة، ونتمنى لها المزيد من الأمن والاستقرار، وأن ترقى بدورها الإقليمي والدولي، وأن تظل سندا لقضايا الأمة. هذه باكستان التي نعلم كم يتآمر عليها الكيان الصهيوني، وعلى قنبلتها النووية، وعلى تقدمها الصناعي والعسكري. وباكستان هذه نحمل لها كل خير وكل وفاء، ونتمنى أن يصرف الله عنها الأعداء، وأن تظل في داخلها متماسكة موحدة مستقرة آمنة، لأن الأعداء من حولها كثيرون، وخاصة أن لديكم قضية تشغلكم هي كما تشغلنا قضيتنا، قضية كشمير التي أعلم موقعها في قلب كل باكستاني. ولئن كانت فلسطين في قلوبكم فإن كشمير أيضا في قلوبنا، فنحن نتألم لآلام الشعب الكشميري المسلم وما يعانيه من اضطهاد وعدوان. نسأل الله تعالى الفرج لكم ولنا جميعا.